Family، la BZ Production، la BZ Studio، voilà كيما حبيتو تسموها. J'espère تكون عجبتكم، تعجبكم الخدمة اللي تخرج مع BZ. Je sais pas، parce que عباك كاين بزاف عباد راهم branchés غير شغل واش راهو يخرج من عند رياض. شايف كيفاش؟ زعما يا رياض يا MC بوي، شغل واش راهم يخرجوا تما بالهم هما la BZ، فاهم؟ Mais هما راهم ناسيين كاع بلي اسواج تاني BZ، البراف تاني BZ. كاين des collaborations اللي راهم يخرجوا كيما رضا مع كامي تاني كيتخرج من BZ. تسمى ماشي غير واش نخرج انا هذاك هو BZ، فاهمني واش نحب نقول؟ كاين ناس بزاف تخدم عندنا كاع، mais خصنا نخدموا le maximum حاجة شابه، فاهم كيفاش؟ ماشي غير تسمى انايا BZ، تسمى رانا حنا on est quatre، mais on est quatre اللي رانا نغنو. تسمى الخرجه اللي تخدم اللي تخرج كاع يديك ما تخرج من BZ، ياكوزا، انيسو، ابير، هذوما les producteurs تاعنا. انا تاني نخدمو collaboration مع ليكسوس فيلم، voilà، مع ليكسوس فيلم. C'est un départ pour le moment، شحال ما عندناش بزاف ملي بدينا، عندنا 6 mois. كاين زعما نشوفو نديرو conclusion تاع هاد les 6 mois، الحمد لله par rapport شغل par rapport واش فات et tout، parce que انا نعرف عباد 10 سنين باش داروا، باش شغل لقاو روحهم في ال niveau. شايف كيفاش؟ حنا genre الحمد لله 6 mois اللي بدينا et tout، ça va ça va ça va، on a bien avancé malgré شغل واش رانا نشوفو حنايا، واش رانا نشوفو حنا. Voilà، j'espère ما بعليش بالك دوك نفح لي نطلق لكم الكليب تاع كيطانا. الكليب راهو واجد، راهو sur YouTube، محطوط في ال privé. انا قلنا نطلقوه à 8h، 8 تاع العشيه، voilà. Bon، اذا عندكم des questions la famille، حطوا لنا des questions لهنايا، نحكيو عليها، نحكيو ن répondi لكم عليها، voilà. كاش واحد عنده des questions هكايا، حب يسقسينا على كش عفسه ولا على الخدمة ولا على كش حاجة هكا تخص الراب ولا تخص BZ ولا en tout cas سقسي واش حبيت، شري كاينه ما يهمنيش. Voilà، نبداو نقراو les questions اللي لهنا كي العادة لا bon قلنا كيما قلنا كيطانا راهي في les plateformes، راهي déjà ça fait presque 3 jours ملي تحطت في les plateformes، راهي في كاع les plateformes digitales، انغامي، ديزر، سبوتيفاي، ايتونز، كاع les plateformes digitales، voilà. Max de streams، ندخلو سمعوها تما. ما بيد العشية ان شاء الله نحط لكم الكليب sur يوتيوب ان شاء الله. كليب شباب شباب، يعجبك الكليب، voilà. Non، واش حبيتو نكون نديرو؟ نقراو شوية les questions، voilà. عطونا les questions لهنايا. اطلق لي واحد، طلق لنا قيطانا مقلقين قيطانا العشية ان شاء الله حبيبي باينة. قال لك هذا، قال لي feat اسواج، feat اسواج، bien sûr كاين feat، كاين des feats مع اسواج، ماشي غير feat اسواج. Un membre من BZ، يخدم راب، انسان valable، يحب الراب ويخدم راب شباب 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 بزاف. Ça fait bien longtemps ملي هضرت عليه الطفل هذايا وقلت لكم بلي يخدم راب وانسان valable، صاحبنا، خونا، voilà. انا ندعموه بال maximum وهو تاني دعمنا بال maximum و voilà، حنا famille، حنا خاوة en tout cas، ماشي زعما jamais حنا شغل كيما طلاين، راك فاهم كيفاش؟ العائلة قبل كل شيء حبيبي، voilà. Allez passez une autre question، عطوني des questions، ماشي زعما هضره يا خو. كاين عباد يقولوا عطيني question يهضر لك. قال لك هذا يا حبيبنا، واش قال لك؟ قال لي لا سمعتها في les plateformes قطعنا قوة حبيبي العالمية يا خو، merci beaucoup، الله يعيشك. Oui voilà، نسيت خدمت حاجة un autre style، voilà، هذه هي يا خو. Merci beaucoup، الله يعيشك حبيبي، ان شاء الله العالميه. احنا بلا عالمية عالمية شريك، حنا العالمية غير في la glacière يا خو تكفينا صاحبي، la glacière déjà هي عالمية complet حبيبي. Bon voilà، واش راهم يقولوا؟ قال لك هاد واحد la question هادي نحب ن répondi عليها، mais genre مازال وقتها شوية باش ن répondi عليها. Bon، هدايا قال لك شحال l'enregistrement chez vous؟ Ok. هذه هي bonne question. Bon، حنايا l'enregistrement نحسبو 3000 دينار، تسمى enregistrement، mixage، كذا من صوالح كذا. انا درتها هذه على 3000 دينار. حنا ما بين دراهم، ما بين كذا، ما بين كذا، ما بين كذا، ما حنا درناها 3000 دينار، prix raisonnable كاع الناس. شايف كيفاش؟ ما parce que des autres studios ولا ما يحسبوا، كاين اللي يحسب 5000، كاين اللي يحسب، ربي يعاونهم، كل واحد شحال يحسب. انا ماشي زعما باش على جال زعما عباد واحد اخرين باش ما تخدمش ولا. انا ماذا بيا الناس كاع تخدم، انا ماذا بيا كاع نكونوا شغل يكون une union، شايف كيفاش؟ entre كاع les rappeurs، كاع les boîtes production هادوما اللي كاين et tout. ماذا بيا باش هكا نزيدو نطلعو في ال niveau et tout. قلت لك درتها 300 دينار، درناها parce que un prix raisonnable. انا تاني ما كانش عندي ستوديو، نعرف هذيك تاع الزقو باش naviguer، تروح تغن باش تسجل وصوالح et tout. منا 300 دينار باطل، mastering، mixage، كلش، ويخرج كلش professionnel. La BZ Music عندنا كلش professionnel، عندنا matériel اللي جبناه، ما جبناش matériel تاع تيري برك، عندنا كلش original، كلش ب les marques تما فايز باسماواتهم، راك شايف؟ عندنا بال Pioneer، بكل حاجه، راك شايف؟ تما حاجة pro، حاجه de valeur، راك فاهمني كيفاش؟ مرحبا بكاع الناس عندنا في la BZ لهنايا، نخدموا لهم خدمة شابه، نعاونوهم. لي احنا ماذا بينا. انا شوف درتها 300 الف. حبيت تغني اخويا ارواح تغني، ما عندكش خويا غني على روحك. L'essentiel انت تحب الراب، حبيت دير حاجه، هاوليك الميكرو قدامك، بين واش عندك خويا، هذا ما كان. يا حاجة واحدة اخرى ما يهمناش حنا، دراهم تاع استوديو ولا دراهم تاع كذا منا ما نديرو بهم حتى حاجه. Pour nous صرفك، شايف كيفاش؟ حنا عندنا un autre business نخدموه بحاجة من جهة واحدة اخرى اللي عيشنا. Voilà، حنا ونقول لكم حاجة la famille، والله تامنوني بربي، عشان عندي موسيقى صافي دوك هذيك شو نقدروا نقولوا انا بديت الراب صغير هكايا، باش sais pas كيف فهمت، 12 سنة ولا 13 سنة ولا والله ما انا بالي. رضا ثاني بدا صغير، بدا رضا 11 سنة ولا شاش كان في عمرنا هكذا، 12 سنة ولا. من بدينا نغنوا، بدينا نكتبوا à l'époque، في هذيك l'époque كنا صغار، دراري صغار et tout. منا ما كانوش متوفرين لنا هاد الامورات كاع ايتيك، فاهم كيفاش؟ هادو كاع ما كانوش متوفرين لنا، كنا نعانيو مع الموسيقى باش نريكورديو، باش نسجلو، باش كدا، باش كدا، باش كدا. Et voilà، الحمد لله pour le moment. Et voilà، نسيت كاع كنت نهضر على بالك، نهضر على هاد العفسة من بعد نسيت. Mais bon، bon، passer autre question. واش راهم نقولوا لنا؟ Bon، هذايا قال لي يا خو حبيت نفهم علاش ماكمش مدعمين. دوكا هذيك la question تاعك انا مانيش فاهمها مليح، est-ce que ماهمش مدعميننا ولا حنا ماناش مدعمين الناس؟ اذا حنا ماناش مدعمين الناس، حنا رانا مدعمين الناس. كي تشوف مصاغر هادوما اللي راهم، انا شوف جاوني بزاف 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 بزاف، ماشي بزاف بزاف، des rappeurs كيما هذاك دليل رضا، كيما دليل، كيما هذاك واسمو صاحبو رايان هذاك. شوف هذاك وشنو، شوف هادوما كاين بزاف، ماشي غير هادو. مساغر عندهم واحد talent في الراب شغل incroyable يا خو، ما لقاوش برك l'occasion برك وين زعما يبانو شغل بي mais sais pas انايا، ويخدموا ويحطوا في يوتيوب ويديروا des clips شابين et tout، mais تلقى شغل ما كانش نتيجة لل public، راك فاهم؟ Je sais pas est-ce que ال public دوكا يحب يسمع المداهش برك ولا يحب شغل هكا، يحب الاسم ولا يحب ما فهمتش انا. هنا هذه اللي مازال ما تلفتها لي دوكا، مازال متلف لي. واذا راك قاصد صاحبي حنايا ما وناش مدعمين، حنايا ما حنا دعمنا اخو، حنا الحمد لله حنايا بيناتنا BZ Family، حنا اللي دعمونا، دعمنا روحنا بروحنا. حنا كي نقول لك حنا تسمى حنايا l'équipe تاعنا، حنا صحابنا، عندنا رجال خفاء بزاف اللي ما يبانوش ودعمونا وراهم معانا، وماشي تاع كاميرا، تاع سيلفي، تاع صوالح، شايف كيف؟ معنويا برك c'est déjà beaucoup، راك فاهم واش انا حاب نقول لك؟ Question ماديا وصوالح هذوك يجوا انت وقفاستك، انت وشطارتك، انت وال business تاعك، انت وعفايس هكاك. Mais حنايا ما عندنا sponsor، jamais درنا sponsor، jamais درنا sponsoring، jamais درنا زعما. حنا جاونا لهنايا، جاونا شركات انتاج كيما راهم يهضروا عليهم، زعما شركات انتاج عالميه، راك فاهم؟ غير الخلايا، راك فاهم؟ ماشي غدار ولا زعما باين بلي انسان انتيك. ان شاء الله تبقى، ان شاء الله تفرى بيناتهم، راك فاهم. Mais pour moi SOH راهو رابح، باينه. واش حبيت نقول لكم؟ باينه، SOH راهو رابح. Big dédicace اليوبي، big dédicace ال SOH. لو كان ديرو feat les deux vrai تنجحوا، فاهم كيفاش؟ Parce que يخدموا presque le même style، les mêmes techniques. SOH هارب بزاف في lyrics، كيما يوبي تاني يكتب مليح. Mais pour moi رايي هذا وانا حر فيه، SOH اللي غلب، voilà. اها، قال لك dédicace des big dédicace الناس باريكا حبيبي. هذا خلى غير يقول على باريكا. Big dédicace الناس باريكا، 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 les zones باريكا حبيبي. قال لك هذا علاش ينتقدوا الواحد على لون شعره؟ انتقدوا في الراب تاعو ماشي على جال حياته. شوف خويا، نحب نصبغ شعري صفر، نحب نصبغ احمر، تشيني، خضر، برتقالي، اي هادي حياتي، هذا انا حر فيها. حبيت تفهم ارواح نفهمك، نطرطق لك زوج حبات في راسك، bye bye، سلام عليكم. حاجة واحدة اخرى تاع انا style تاعي كيفاش نحفف، كيفاش نصبغ شعري، واش قودك فيا؟ انا جيت دخلت روحي في كش واحد قلت له لا لا، علاش تخلي اختك تخرج هكا وانت علاش دير هكا؟ Parce que كاع فينا العيوب، ما كاينش اللي ما فيهش عيب، غير كاع ساطرين عيوبهم وكاع يدير. حنايا خارجين ربي على ياك سنة، الحمد لله، حنا ماشي منافقين، ما فيناش تنافق. انا direct normal جاي قباله هكذا، خلي الناس تهضر واش تهضر، انا je m'en fous والله، ما بي هضرة الناس ما تقيسني هاك. Parce que علاش؟ ما كانش اللي جا في وجهي وقف لي هكذا في وجهي وهضر. هاد كاين عباد اللي نلقى فيهم يلعبوا في الاقسام السفلى، مساكن دراري صغار هكذا مقودة عليهم كاع حياتهم مقودة، تلقاه يكراشي فيا. ندخل يوتيوب هكا مين داك كيبعثوا لي هكا، نحب نضرب طله، نشوف غير résumé تاع، نشوف 10 secondes، 20 secondes، نعرف بلي هاد السيد ماشي مستوى كاع هذيك باش زعما انا ندخل معاك في clash ولا ما دون راني نتكلاشا معاهم دوك، هذيك ماشي مستوى تاعي باش نكلاشيهم et tout. Mais تحتم الراب هذا ما كان. واللي راهم يلعبوا في الاقسام السفلى ويحكيو هكا وزعما باش يكلاشيني، يكلاشي يقول لك شعرك صفار، شعرك كدا، مدام صوالح هكذا، c'est n'importe quoi. هادي يا شريك، حنا رجاله صاحبي، ارواح هضرها لي في وجهي ونقول لك يا وتما تعرف la vérité كيفاش جاية، فاهم؟ Mais la majorité كاع، شوف في حياتي ما جا واحد وقف لي في وجهي هكا وقال لي انت هاي، قال لي راك سابق شعري. انا pour le moment دوكا مانيش سابق شعري، يعني نحكي برك كي نحب نصبغو ولا كي نحب ندير واحد ما قودو فيه. 6ix9ine شكوبي سابق شعرو يا ربك ب 37,000 صبيغه، دايرهم كاع، داير les clips ماشي تفكرت. Mais يحكوا يقول لك يتصوروا مع مدامات، يتصوروا معاك كدا، يتصوروا معاك كدا. واش ال niveau هذايا؟ واش ال niveau؟ واش المستوى شريكي؟ واش ال niveau؟ الناس كاع تصور مع مدامات. انا ندخل على فيسبوك ولا ندخل انستغرام ولا نلقى الناس كاع تصوروا مع مدامات، هادو اللي يقراو صحاب ال lycée، صحاب la fac، كاع يتصوروا، يخرجوا يروحوا للبحر يتصور مع مدامات. ماشي صافي تصور مع مدامتك. انا artiste خويا، تجي وحده تصور معايا نتصور معاها normal. انا هادي طوكيو خدمت معايا ال clip، ça veut pas dire مدامتي ولا ça veut pas dire مباين شكون انا، je sais pas. J'ai contacté une agence، عيط قلت لهم خصني وحده تخدم مع مانكان ولا je sais pas انا تخدم معايا كليب. بعثوا لي طوكيو هادية، هي عندها domaine تاعها نريسبكتيها، voilà ربي يعاونها في ال domaine تاعها. جات خدمت معايا كليب في اطار الاحترام، حاجة professionnelle. راحت لدارهم، انا رحت لدارنا، السلام عليكم. ماشي زعما ظاهره جديده، زعما واحد يقول لك ظاهره جديدة في الراب الجزائري يتصوروا مع مدامات باش يبانوا. راك تمسخر بيا انا نتصور مع مدام باش نبان مقود؟ انت يحصل الشرف تصور مع زعي باش تبان. انا تبت باش نبان بمدام، انتم مقودين انتم الناس يا ربك طلع للقمر باش تبان دير في صوالح واحد اخرين، ماشي تصور مع مدام. C'est démodé هاد الهضرة شريك. عطينا chargeur تاع التليفون يا اخي. طيب راك فاهم الحاج، رانا في 2020 كيما يقول لك طوروا ارتقوا حبيبي، ارتقوا. 2020 صاحبي، ابوك ما انت 2020، 2020 الناس يا خو شغل دارت بزاف عفايس في حياتها، شغل شريكي ما باش تنجح تنتقد بنات. قالت لي دعم، فاهم كيفاش؟ انا حاب نقول لك دعم ماشي تريب، راك فاهم؟ حنا لهنا في الجزائر ال problème وين راهو؟ هذاك الرابر، شايف كيفاش؟ هنا في الجزائر كيفاش يديروا؟ زعما نقولوا هذيك الشركة حابة ت contacter d'autres rappeurs، زعما نقول باينة ما عادش تخدم غير مع rappeur واحد، ت contacter d'autres rappeurs. اللي شغل يدوم عشرة اللي تدوم. حنا داك لينا ملح واحد، حنا قلناها déjà، قلنا حنا ملحنا يسوى وما تكفيش غرافه، حنا غراف ملح ما يكفيه، حنا ملحنا يسوى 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 بزاف شريك. حنا داك ليت ملحنا مع العائلة تاعنا، سما نتاك معانا، تولي انت معانا، حنا عائلة، العائلة قبل كل شيء. 100 سنة ما ندورش عليك، 100 سنة بصح شنو سي الراجل ما تدورش عليا، راك فاهم واش انا حاب نقول لك؟